حاله بس عشان نقارن يلا كده عشان بينها خلاص مقارنه وقتنا سريعه. هو كان في حاله، الحاله دي كانت في الدقيقه 82. خلاص ماشي. كانت في الدقيقه 82 بتاعه اسامه فيصل، مخالفه، والمخالفه ما كانتش موجوده الحقيقه، وبعدين حصل اعتراض. ايوه الكره بتاعت اسامه فيصل اللي ما يا ريت يا جماعه اداله انذار، اداله انذار بالظبط كده، راح اداله انذار كمان. هي الاول المخالفه مش موجوده، يعني حاجه مش طبيعيه بصراحه كابتن محمود ناجي. يعني انا بتكلم هنا يعني على الكره هي كابتن كمل خلاص تمام. لاعب الزمالك الاولاني ماشي ما عملش مخالفه، ادي اسامه راح خد الكره اهو بالظبط كده، فاش حاجه خالص، فاش اي حاجه، وعمل رد الفعل، وعمل اهي عمل رد الفعل كمان. ده هو بيقول له ايه؟ ده هو مش بيعترض على الكوره، يعني يا ريت نمشي مع فيصل شويه. تمام. ادي بص اسامه خد الكوره قبليه، خد الكوره وبعدين عمل ايه؟ لما الصفاره طلعت كمل كمل وامشي، ورينا حركه ايديه. بيقول له لا، بيقول له لا مش فاول. لا مش فاول. تمام. نكمل بعد كده، ممكن يكون عمل حاجه يستحق عليها الانذار. كمل الصوره. لا ما عملش حاجه يا كابتن. حاجه في ايه؟ تمام، ولكن الانذار طلع. احنا دايما هنقعد نتكلم على ثبات المعايير، زي ما تتعامل هنا اتعامل هنا، هتدي هنا ادي هنا، هتدي هنا هتدي هنا.